الرحمن الرحيم وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا وإن بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق الحليم ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناح للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين